السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رسالة اليوم أوصلها إلى كل إنسان أتعبته الهموم وألجمته المعاصي والذنوب، إلى من يتوجع قلبه من هذه الدنيا وتعبها. الجأ إلى الله سبحانه وتعالى ولا تشكو لغيره أبدا. لا تشكو للناس جرحا أنت صاحبه، لا يؤلم الجرح إلا من به ألم. شكواك للناس يا ابن الناس منقصة، ومن من الناس صاح ما به سقم. فإن شكوت لمن طاب الزمان له، عيناك تغلي ومن تشكو له صنم. وإن شكوت لمن شكواك تسعده، أضفت جرحا لجرحك اسمه الندم. اشرب دموعك واجرع مرها عسلا، يغزو الشموع حريق وهي تبتسم. والجم همومك واسرج ظهرها فرسا، وانهض كسيف إذا الأنصار تلتحم. ومن سوى الله يا مهموم، ومن سوى الله نأوي تحت سدرته، ونستغيث به عونا ونعتصم. التجئ إلى الله سبحانه وتعالى، واجعل لك في هذه الدنيا خليلا. اجعل خليلك هو القرآن. الله سبحانه وتعالى يقول: أيها الأحبة في كتابه الكريم: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. والآية الدالة على الطمأنينة، على السكون، وعلى الهدوء وراحة البال. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. رسالتي أيها الأحبة، أتمنى أنها وصلت إليكم. لا تشكو أبدا جرحا أنت صاحبه، لا تشكو للناس أبدا، بل التجئ إلى الله سبحانه وتعالى في خلوتك في جوف الليل. توضأ وأقبل على الله سبحانه وتعالى، فإذا حزبك أمر فتوضأ والجأ إلى الحبيب، والجأ إلى القريب. إذا دعوته فإنه قريب يجيب دعوة الداعي إذا دعاني. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.